سمكة قرش عايمة في البحر بقالها أكتر من 500 سنة. اللي قدامك ده هو قرش جرينلاند، ويعتبر القرش ده من الفقاريات البحرية المعمرة على كوكب الأرض. القرش ده عايش في الأركتيك أوشن، المحيط الشمالي المتجمد. عمر قرش الجرينلاند بيتراوح من 272 ل 512 سنة. هتقولي وانتوا عرفتوا منين عمره؟ هقولك عرفنا عمره من عينه. اتقل لآخر الفيديو. طول قرش الجرينلاند بيوصل ل7 متر، ووزنه بيوصل ل1.5 طن. يقدر ينزل في الأعماق لحد أكتر من 2 كيلو. هتقولي معلش ثانية واحدة، ازاي سمكة عايشة في الأركتيك أوشن في المكان المحيط التلج المتجمد ولا بيتجمد ولا حتى بيتكون عليه تلج؟ هقولك سبحان الله، القرش ده عنده حاجة اسمها أنتي فريز، يعني لا بيتجمد ولا بيتكون حواليه تلج، ويقدر ان هو يستحمل البرودة. ده غير كمان ان التمثيل الغذائي او الميتابوليزم عنده بطيئة قوي. بص، هي حياة قرش الجرينلاند ده مملة جدا وماشية سلو موشن بطريقة مرعبة. العلماء بتقول ان النمو بتاع قرش الجرينلاند ده بطيء جدا، لدرجة ان هو بينمو سنتي كل سنة، وبالتالي بيعجز ببطء جدا جدا جدا. ده غير كمان ان الحركة بتاعته بطيئة جدا، بيمشي اقل من 3 كيلو في الساعة. انا عايزه اقولك ان من كتر ما حياته ممله وبطيئه ورتيبه او سلو موشن، القرش ده بيبقى مهيئ للتزاوج لما يتم 150 سنه. ازاي بقى العلماء عرفوا سن القرش ده؟ احنا قلنا انه من عينه. ازاي بقى عرفوه من عينه؟ بص يا سيدي، اولا في الطبيعي في العادي العلماء بتعرف عمر القرش عن طريق نطاقات النمو، سواء اللي بتكون موجوده على الزعنفه بتاعه القرش او اللي بتبقى موجوده على هيئه حلقات في الفقرات بتاعته. لكن عندنا قرش جرينلاند لا عنده ده ولا عنده ده. ففي حاجه تانية كده العلماء اشتغلت عليها. بالصدفه تم اصطياد قرش جرينلاند، وابتدى العلماء ان هم يستخدموا البروتين اللي في عينه. زي ما سمعت كده، البروتين جوه عين القرش فيه بروتينات بتتشكل قبل الولاده ومش بتتحلل مع تقدم العمر. وطبعا باستخدام الكربون ديتنج اللي هنعمل عنه حلقه كامله، العلماء قدروا ان هم يحددوا عمر البروتينات دي، وبالتالي يحددوا عمر القرش. بس شوف يا اخي، السمكه دي عمرها طويل قد ايه؟ لان هي يا حبيبتي صاحبه مرض. في نوع من انواع الطفيليات اسمه اوميت إلونجيت. الطفيليات دي بتلزق على القرش وبتعمل ضرر في العين مسببه العمى. يعني القرش الغلبان بتاعنا المعمر اعمى. بس شوف، رغم ان قرشنا الحبوب ده اعمى، الا ان حواسه التانية كلها قويه جدا، وبيقدر ان هو يستخدمها في الاعماق المظلمه. يعني من الاخر الدنيا مظلمه مش محتاج عينه، بس محتاج كل حواسه التانية. معلومه ليك بقى، انت مش هتستفاد منها اي حاجه، بس معلش انا لازم اقولها لك. لو قابلك سمكه قرش جرينلاند ما تصطادهاش وتاكلها، لان اللحم بتاعها مسمم. تفتكر الصيادين بيسيبوا قرش جرينلاند في حاله؟ يعني معلش، لحمته سامه وراجل اعمى وكبير في